خفيفة اصابه بالعضله الخلفية، وان شاء الله يعني نلحق على المباريات القادمة نلحق بها. سقف المطالب الجماهير العراقية ارتفع، ما يعرف بطوله. إن شاء الله. ودية. لا، هي بطوله حبيه وديه، تعرفون ما كان اكو اهتمام من خلالنا بيها، يعني رغم ان الكابتن حكيم سوى اعداد يعني قبلها، لكن هذا ينطي دافع للاعبين انه بالايام القادمة انه يجهزون نفسهم للسنة القادمة بطوله الخليج، حتى تكون البطولة شوية اصعب ونديه بيهم. سيدنا، المباراة على طول ال 40 دقيقة كان ممكن نخرج نتيجة اكثر من هدف. اي صحيح، بس تعرف يعني العمر له حوبه، واحنا هم مثل ما قلت لك لاعبين، انا واحد منهم، ما كنا يعني نتمرن، التهينا، انا واحد من الناس التهيت بالاتحاد والعمل الاداري وغيري بمدربين، لكن اعتقد منه وهيك راح يكون فكرة لكل النجوم انه يتمرنون، لان حسب معلوماتي انه البطولة الجاية راح يكون العدد 26، يضيفون ثلاثة تكون بالمدرجه، تعرف الاصابات تصير. مبروك للجماهير، مبروك انه يعني نصف نهائي جيد. ملاحظات على نظام البطولة؟ طبعا اكيد يصير عليه، لازم يصير تعديل عليه. هي بروفه جيدة بالنسبة او فكرة جيدة من الاتحاد الخليجي وبروفه جيدة صارت، لكن اعتقد بالسنوات القادمة راح تكون احسن.